أدعو فضيلة الشيخ أحمد صلاح عبد الله القارئ المقري من ضيوفنا المكرم فليتفضل ممنونا مأجورا وزينا قلوبنا بتلاوة القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق وبالحق أنزلنا وبالحق نزل وما أرسلناك إلا
الذين أوتوا العلم
حياك الله ما شاء الله سبحان الله ويقولون سفهاء ربنا إن كان ويخرون أيما تدعوا فله قل ادعوا الله أو ادعوا بارك الله سبحان الله ما شاء الله
شاء الله أحسنت حركة متحيّة أحسنت بارك الله وابتغ بين ذلك سبيلا قل ولا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله أحسنت وقل الحمد لله
سبحان الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن حياك الله أحسنت وعجبك بارك الله في صوتك الله سبحان الله ما شاء الله. وإنه على ذلك لشهيد
جدا يا شيخ حياكم الله ما شاء الله ما شاء الله तारीखी तिलावत की है तारीखी तिलावत को समझने वाले हैं उनको समझ आ रही है क्या पढ़ना